الخروج من علاقة مؤذية ما هواش قرار لحظي وآني، هو رحلة كاملة، وأصعب حاجة فيها مش الخروج نفسه، هو إنك أنت تبقى مقتنع إنك تستاهل علاقة حقيقية وحياة أفضل. لأن العلاقة المؤذية بتعمل حاجة ذكية جدا، تخليك تشك في نفسك وتشك إنك أنت السبب وإنك أنت مش كفاية وإنك لو غيرت نفسك هيتغير هو. فبتفضل في العلاقة وبتستنى تغيير وما بيجيش. فإزاي تخرج فعلا؟ اول حاجة انك انت تعترف إن بالحقيقة، مش ان في اوقات كويسة. الحكم بيبقى على نمط كلي للحياة، مش لحظات استثنائية. الألم اللي بتحسه في أغلب الأحيان. تاني حاجة إنك توقف لومك لنفسك. إنك أنت اتأذيت ده مش معناه إنك أنت ضعيف ولا غلطان. العلاقات المؤذية بتأثر على أذكى وأقوى الناس على فكرة. تالت حاجة إنك أنت تبني شبكة من الدعم، يعني ناس حواليك، ناس قريبين تحكي معاهم، وصحاب وأهل. لأن العزلة هي أكبر سلاح للعلاقة المؤذية. ولما تبقى متحوط بناس واقفة معاك وبتدعمك، القرار بيبقى أسهل. رابع حاجة، خطة للخروج بأمان. مش لازم يكون في يوم واحد، ولكن هتعملها إزاي، هتعملها على كام مرحلة، على كام يوم، إزاي دي هتتعمل. خامس حاجة إنك تطلب مساعدة متخصصة. لأن العلاج النفسي مش بس بيساعدك تخرج من العلاقة، بس بيساعدك كمان تفهم ليه أصلا دخلتها في الأول، وعلشان ما تكررش ده تاني، وعلشان ممكن ده يبقى نمط في حياتك أو قصص كتيرة فيها أذى. الخروج من علاقة مؤذية هوش النهاية، هو بداية.